الو حكمت؟ جوليدا شمالي، لقينا عنوانها. سام لساته عايش، والشيطان اللي اسمها شيرين رح تدفع ثمن كل شيء عملته فيني. انت ما بتعرف هالمخلوقة قديشها وحدة شيطانة وما عندها ضمير. حتى لو نقي لعصام طابق فما رح اقبل. شو حكيت محمود؟ ضبي اغراضك فورا واطلعي من بيتي. خالتي ما عادت ساكنة ببيت ستي. وبتعرف وين؟ وحدة حقيرة. امرأة، يوميا 6:45 المساء على MTV.